دعاء سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ودعاء سيدنا أيوب عليه الصلاة والسلام. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ودعاء نوح عليه الصلاة والسلام. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. ودعاء إبراهيم عليه الصلاة والسلام. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ودعاء سيدنا يونس عليه الصلاة والسلام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ودعاء موسى عليه الصلاة والسلام. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. ودعاء محمد عليه الصلاة والسلام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ودعاء سيدنا يوسف عليه الصلاة والسلام. أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ودعاء شعيب عليه الصلاة والسلام. رب افتح لي بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.